مرحبا بكم مشاهدينا في لا 3 ايبيزود ديال برنامجكم رياليتي سيلفي. كيف ما تعرفتوا معنا في الحلقه اللي فاتت على المشاركين بثلاثه وكاع لي زاكتيفيتي اللي كيقوموا بها، في هذه الحلقه غنشوفوا جانب اخر مجال عرض الازياء ولا رياكسيون ديال كل من هند زهير وامين من بعد الضغط والتوتر اللي كيعيشوه. نخليكم ونرجعوا من دابا شويه. الاجواء في الكاستينغ كانت مزيانه واخا تعطلوا علينا بزاف. كل ما كانوا الدراري كنعرفوهم بقينا كنهضروا كنسيو في الوقت كنت غنتعصب، ولكن داز مزيان. بالنسبه للستريس لا عادي، كنت مرتاح. بخير. المهم فاش عرفت راسي عندي ان ديفيلي سورتو في ان غان سونتر كوميرسيال مع بزاف د الناس غادي يكونوا كيشوفوا. دوكو جي ديسيدي نمشي عند براد يعلمني كيكو موفمون، نبدل شويه لا روتين. مشيت عند براد وقلت له ما كنعرفش نسطح علمني. اي بي فوالا اون ا دانسي اون ا باسي اون بون جورني. ستريس شي كلمه قليله على داكشي اللي كنت كنحس بها قبل الكاستينغ، حيت راه كنهضروا على كاستينغ شي حاجه اللي كتعجبني وعندي مهمه بزاف، كتاخذ ليا بزاف ديال الوقت وانا جالس بوحدي كنفكر فيها. باش نقربكم اكثر منه خصني نهضر على الوقت فاش كتكون كتسنى الصف باش يجي النوبه ديالك وتدوز الكاستينغ، وفي هذا الوقت هذا كتكون كتقلب في الناس اللي معاك في الصف على شي واحد اللي فايتك وعنده اكسبيريونس كبر من ديالك. ملي دخلوا ليكيب ديال رياليتي سيلفي عند المدير ديال زاك ايفنت قالوا لي راه ما تقبلتيش عادي، ولكن انا في ديك اللحظه تعصبت حيت خلانا بزاف تعطلنا بزاف وتا الاخر عاد باش قلنا ما تقبلتوش. كتصور انت حيد هي امين عنده ديجا دار سينما et je le vois bien performant dans le domaine cinématographique qu'ailleurs. عادي ما لقاش فينا داكشي اللي بغا. هذا هو الكاستينغ، علاش كيديروا الناس كاستينغ. Brad, déjà c'était agréable avec le moment qu'on a passé ensemble. En fait, il m'a appris beaucoup de choses. Déjà, il est un peu space, enfin, un peu différent, un peu et très professionnel. Moi, en gros, c'était vraiment agréable de bosser ensemble. اللي زوين كثر هو فاش كيدوز كلشي كيقول لك صحابك بلي راه داز مزيان داكشي وكتموتيفا واحد شويه كتحس براسك داخل. Bon, après la séance de danse, mais en fait, il n'y a pas que la danse qui m'a fait déstresser, mais aussi les moments qu'on a passés avec Brad, avec l'équipe. Et il y avait un feeling, il y avait une ambiance. Et puis, du coup, j'étais beaucoup moins stressée en fin de séance, en fin de journée en même temps. Et donc voilà, là, j'étais prête pour le défilé. Salut. Donc le mois d'août, j'ai joué avec Brad, le chorégraphe, le fameux chorégraphe. Donc il m'a appris beaucoup de choses ou aidé باش نحيد شويه stress parce que j'ai un défilé la semaine prochaine. Donc trop de stress. دابا ما بقاش stress كاع. قدينا شي حويجات في الماكينه، دوزنا بزاف د اللعيبات في الماكينه، ولكن لوبجيكتيف ديالي هو السينما، وان شاء الله كنتمنى اني نوصل داكشي اللي وي نعم سيدي، نعم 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 نعم. سلام وي الله يبارك فيك.
شحال وانا كنتسنى هاد الفرصه لاباس انفورماسيون. مرحبا. بالنسبه لي سيونس ديال التياتر صراحه كيفيدوا الناس بزاف، كيفيدوا الناس اللي بغاو يدخلوا الدومين ديال التمثيل. يا الدراري الدريات عندي اليوم حصه في المسرح، ما عارف شنو غيطرا دابا، خلوع شويه ونتمنى يكون داكشي مزيان، تكون اكسبيريونس جديده عليا. يلا دابا السيد كيعيط، نتلاقاو في السيلفي الجاي. شاو. تقريبا واحد الشهر وانا كنتسنى في الشوشينغ. صافا الحمد لله صحه لاباس. دونك نبداو حنا واخا معطلين، دونك اختار شي حاجه اللي غادي جو بونس غادي يعطيك هادي. كنبقى واحد المشكل صغير مع الستيليست على قبل القياسات ديالي، كنخدا قياسات ديالي قبل ما نبدا البروغرام ديالي في لاصال، ولكن من مورا ما جا الوقت ديال الشوشينغ كنت لقيت بلي انا زدت في البوا، دوكو دوك الحوايج ولاو كيجيوني صغار شي شويه. وي صافا. انا دابا في لاتوني الثالثه ديال الكوليكسيون ديال انوار عبد الوهاب. هادشي جاني شويه ساري حيت خدينا الوقت شويه باش ما بين الشوشينغ وما بين لاسياج، ولكن كيف ما بغا يكون الحال داز داكشي مزيان وغتشوفوه ملي غيسالي. Casablanca, c'était en fait une très bonne expérience. Déjà, c'était une première. Ça m'a permis déjà de بحال كنختبر راسي في côté cinéma. حيت ما j'avais jamais fait ça. J'y ai pensé un peu, je vais pas mentir, j'y ai déjà pensé. Mais je savais pas que j'avais du potentiel côté cinéma, donc ça m'a permis de savoir si je pouvais ou pas. Et puis surtout que c'est un tournage d'un mois. C'était à la limite 5-6 jours par semaine. Et voilà, ça m'a permis de savoir mon potentiel artistique par rapport au cinéma, genre ma prestation et tout. Et ça m'a permis aussi de savoir est-ce que je pouvais tenir durant un tournage. Parce qu'un tournage, ça dure quand même. Mais, on peut avoir jusqu'à 3 séquences par jour. Et voilà, donc j'étais à la limite un peu satisfaite de moi-même. ملي دخلت للتياتر ولقيت الدراري صحابي تمايا وداك الجو صراحه عجبني، لقيت راسي في بلاصتي فين خاصني نكون. من بعد شويه غنبداو السيونس. قال لنا تانستالاو، درنا بزاف د اللعيبات قبل وجدنا باش نخويو داك الانرجي وداك باش نتكالماو. من بعد جلسنا وترخينا في الارض وبدا كيلقى علينا ديك القصه خلاتنا نعيشوا بالخيال ديالنا شي حوايج زوينين. وديجا كنت كنشوف هاد القصص هادو في التيلي معروفين، ولكن باش تعيشها بحال هكا مباشره حداك بهاد الطريقه هادي حسيت بها اكثر وتاثرت بزاف صراحه. بالنسبه لهاد ليستوار كنسمعها بزاف، تفرج فيها بزاف، ولكن ملي سمعتها هكا مباشره وهكا شويه بشكل حسيت براسي قررت نبكي. حركت فينا العاطفه صراحه. كنا خدامين شوشينغ عادي كلشي هو هذاك حتى دخل سايمون. فرحنا بخير حيت عرفنا هذيك الساعه غنشدو اللي غادي يصورنا. كي جاك الاستوديو؟ صافي بليزير نخدمو في الاستوديو بحال هكا بيان. مرحبا بك. غراس لا كاليتي ديال الستيليست، كاليتي بروفيسيونيل حتى ديال الفوتوغراف، هادشي هادو كاملين حوايج اللي لعبوا دور كبير باش يكون داكشي مزيان في الاخر. Et voilà, sinon ça s'est bien passé. Le réalisateur il était très très professionnel, les acteurs bon, ils se respectaient l'un l'autre. Et puis il y avait quelques petites embrouilles, mais c'est toujours le cas dans tous les tournages. Mais en gros, c'était une très très bonne expérience. Donc après, c'était une première apparition côté cinéma, donc il y a aussi ce point-là. Mais en gros, c'était, comme j'ai dit, une très bonne expérience. بعد ما سالينا لا سيونس تلاقيت بالاستاذ صياد، كنا كنهضروا شويه. شنو الفرق بين المسرح والسينما؟
غير المسرح كيكون سوق بلاص، وإلا خطأتي يعني خطأتي قدام الجمهور، ماشي بحال السينما وراء الكاميرا، ممكن تخطأ تعاودها حتى 20 مرة حتى 30 مرة. عطاني بزاف ديال اللعيبات ما كنتش عارفهم. ملي كتهضر على شي حاجه كتعجبك كيكون مزيان يدخلوا ناس ناس اللي كيعرفوا فيها بزاف باش يطلعوا الكاليتي ديالها. وملي كنهضروا على سايمو كنهضروا على كاليتي مزيان، وهادشي هذا ان بلوس تزاد داك الشوشينغ. صراحه هذيك الخرجه اللي خرجت مع الدري صاحبي مراد داز زوينه بزاف. قبل ما ندخلوا درنا واحد السيلفي كنا كنضحكوا. تشيز ليلة زاهية ليلة نايضة. عجبو الحال حيت هو ما كانش عارف لي ميسيون كي غادا. اليوم غادي زوين صح. كيفاش كنحيد ستريس كنحيدو كيف ما ديما كنطلع للتراس كيعجبني تما نشوف دوك لي باتيمون اللي كيبداو يبانو صغار وانا الفوق. هادشي كيدا ستريسيني حيت كنشوفهم كيوليو صغار. ماشي المشكل ماشي في لوطو ديال ستريس ولكن كيفاش غادي نديكاجيو. وانا كنختار هاد لا مانيير هادي حيت كنحس براسي من مورا ديما بخير وفرحان. ومن بعد دخلنا الكلوب الحمد لله. شطحنا عيصنا بقى كيعاود ليا على شي حوايج ديالو وهادشي اللي كاين. دازت خرجه زوينه بزاف وبقات في ميمور. جافي ان امي عنده ان ستوديو، عيطت ليه قلت ليه في محمديه، قلت ليه اسمان وقيلا غادي يجي نونجستري عندك دابا. قال لي مرحبا تخوكي صافي. وداك النهار بنهار جيتو فيني l'enregistrement. Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner et tout commence? Je ne suis qu'un ex sans importance. Sans lui je suis un peu pâle. J'ai tombé seul dans le métro, une dernière danse pour oublier ma peine. رجعنا لكم مشاهدينا. لي سيلفي ديال حلقتنا اليوم سالاو. الحلقه الجايه عندها طعم خاص، حلقه مختلفه على كاع الحلقات اللي فاتوا. نتسناوكم لا سيمين بروشين ان شاء الله.